Hello hello, j'espère que tout le monde va bien. عاوتاني هاد le week-end je filme du jardin parce que... Qu'est-ce que tu fais toi? Elle va jouer avec ton frère. D'accord. Voilà, j'espère que راكم لاباس عليكم. Donc حنايا on profite le maximum من الشميسه اللي عندنا عاوتاني هاد le week-end. هاد le week-end c'est le week-end de Pâques. Donc حنايا on profite du côté festif et du coup donc غادي نديرو la chasse aux œufs avec les enfants. Donc نحاولوا نلعبوا معاهم في le jardin. ومن بعد bien sûr je vais essayer de préparer un goûter. بقاو معايا. C'est bon, t'es prête? Oui. Allez. On a un là. Un là. Amir, tu viens? Viens maman. On va chercher les œufs. C'est pour Amir, tiens, regarde, ton panier, c'est ton panier Amir, tiens. Allez, on cherche avec maman. Tiens Amir, viens. On a un là, Amir, viens. C'est moi qui l'attrape en première. Bah, Amir, viens. Amir, allez, on se dépêche. Amir, بهاتك سربي. Je pense aussi. Maintenant, on va voir. Ah, Non, merci, j'en ai trouvé un là. Youpi! c'est moi la première. Enlève tes chaussures à la main. Oui, oui, maman. Parce que j'étais en train de faire un peu. Hop. Hop, allez, allez, hop. Ça, c'est... Doucement, Amir, faut... Oui, oui, maman. Amir. Il aime bien, lui. C'est pourquoi, papa? Maman, maman. Regarde, allez. Ça ira mieux, je descends. D'accord. Le prêté ديال الgoûter وصلات غادي ندخلوا للكوزيناج. Je vais vous montrer ce que je vais préparer. Je vais partager avec vous un gâteau au chocolat اللي ساهل بزاف avec un glaçage اللي كيجي غزال. وen fait le gâteau ما كيجيش حلو بزاف بالنسبه اللي كيبغيو le gâteau au chocolat ما يكونش حلو. يلا نوريكم les ingrédients. Alors pour les ingrédients عندنا 4 ديال البيضات, 125 غرام ديال الزبده, عندي 150 غرام ديال السنيده, عندي 80 غرام de farine, une tablette de chocolat noir pour dessert ديال 200 غرام. هاد les ingrédients ديال le gâteau. Pour le glaçage, غادي نحتاج 125 g de crème liquide, 150 ml ديال الماء, 150 g de sucre, 100 g ديال الكاكاو non sucré. وهنايا عندي 12 g de gélatine. بلاتي, en fait, j'ai oublié de préciser que la gélatine, c'est de la gélatine bovine halal que vous pouvez trouver sur internet. أنا je l'ai commandé sur un site internet. هنا هرست البيض, زدت عليه السكر. Et صافي جي فويتي حتى ولا الميلانج ديالي بيض. Voilà, هانتوما هنايا ساليت دابا لو ميلانج il a à peu près doublé de volume ولا كيبان بيض ما بقاش البيض صفر باردون. غادي دابا نمشي ندير لو شوكولا اي لو بور يذوبوا. دونك dans une casserole درت الزبده ديالي, درت لو شوكولا et donc je vais laisser fondre à feu doux باش ما يتحرقش لنا لو شوكولا. صافي لو شوكولا ديالي داب, غادي نطفي عليه. غادي نزيد لو ميلانج ديالي ديال الشوكولا على البيض والسكر. ان فيت لو ميلانج ديال الشكلاط والزبده خصو يكون شويه غير يكون برد شي شويه مي طفيتو عليه. فوالا, ونخلط غير بلا ماريز حتى يدخلوا في بعضياتهم. فوالا, دابا غادي نزيد لا فارين وغادي نحاول نزيدها غير بشويه بشويه من بعد ما نطاميزيها, فنغربلها بلوتو.
الكاطو ديالي ها هو صافي تخلط مزيان. دونك غادي نديرو في المول وندخلو لو فور. انا هنا غادي نستعمل ان مول فارميير ديال 22 سنتيمتر. نتوما تقدروا تستعملوا اي مول عندكم 18 20 22. المهم انا هذا كيجيني ما بغيتوش يجي طالع بزاف، دونك غادي نستعمل ان مول ديال 22. نسيت ما قلت لكمش بيان سور دهنت المول ديالي بان بو دو بور ودرت ليه لا فارين. دونك صافي انا درت الكاطو لو فور شعلته درت على 160 دوغري وغادي نخليه يطيب بوندون 30 مينوت. On s'attaque au glaçage. غادي نبداو بلي فوي دو جيلاتين. دونك كناخذ لي فوي دو جيلاتين كندورهم بحال هكا وغادي نديرهم في الماء بارد وبزاف. بون هنا قلبت لا جيلاتين درتها في هذا لو بول، حيدتها من الكاس حيت جاني صغير مي ما عرفتش لا سيكونس ما لقيتهاش. دونك دوكو فوالا دونك راه خليتهم. وهنا مشيت كنجمع شويه الروينه اللي عندي في ليفي. وهنا خديت اون كاسرول درت فيها لا كريم ليكيد الماء لو سكر الكاكاو وبديت كنحرك. اي صافي اون بورت لو تو ا ايبوليسيون مع التحراك بيان سور. الوغ غادي نحيد لا جيلاتين من الماء نسقطروها شي شويه. فوالا غوتي كوم سا صافي. ونديرها في لو ميلونج ديالي ونحاول نذوبها غير اون غوميون كوم سا. عرفتي طالعه واحد لودور ديال الشوكولا شو زوينه. فوالا هانتوما اللي كيبان لكم صافي راه دابت. Je vais transvaser mon mélange في هاد لو بول. وصافي وغادي نعطيه ان كو دو ميكسور بيان سور. اون فوا جو كومونس ا ميكسي ما نخرجش يدي من لو بول. صافي دابا غادي نخلي الميلونج يرتاح ويبرد باسكو خصو يبرد كوميم وغادي نمشي نجبد الكاطو ديالي من لو فور. الوغ لو غاتو الشوكولا ديالي ها هو خرجته. دونك جو سوي ان بو ديسو باسكو هاد المره تشقق ليا شي شويه. دابيتود ما كيتشققش مي سي با غراف. دونك هنا جي بريباري ان بلاطو جي بريباري اون غري. دونك سيستيم ديال البنات. انا جو سوي با ان شيف باتيسير دوكو دونك جو في افيك لو ماتيريال كو جي. غير واحد الحاجه. دونك لو شوكولا كو جي بريباري بوغ الي بلو فيت باسكو ما بردش ليا ديتو للثلاجه. خليته واحد 20 مينوت في الثلاجه وعاد غادي نجبدو باش نخدم. الوغ الكاطو ديالي ها هو. دونك غادي نبدا الكلاصاج. هنا خويت لو شوكولا. غادي ناخذ شويه ديال لا نوا د كوكو غابي وغادي نزوق غير الجناب ديالو باش ندرق داك العيب. فوالا غوتي سيرفي. هنا صوبت واحد لا سيتروناد اللي توت فريش. دونك فوالا درت لهم دي بوب كورن اي بيان سور نوتر غاتو او شوكولا. شفتو اجي عند ماما بون حنا سالينا الكوتي ديالنا دابا كناكل غير القليه. سينو بغيت نقول لكم الكاطو جلديد واخا هانتوما كتشوفوا مورايا هاد الناموس امير هذاك الدجاج كله غادي يرونو. الكاطو كيما قلت لكم جلديد واخا دابيتود لو مويلو ما كيتشققش ليا في الطياب. جو نسي با جو بونس كو سي دو ان شوك تيرميك دونك تشقق ليا الكاطو كمان شي شويه مي سينو جلديد. اي غادي نوريكم هانتوما ها هو لو كلاصاج فريمون كيجي زوين. دونك ابار سا باردون ابار سا بغيت نقول لكم مبروك عواشركم. دونك رمضان ما بقى ليه والو ان شاء الله يا ربي يخرج هذا الكونفينمون يسالي دغيا دغيا وقبل رمضان ان شاء الله يا ربي كنتمناو. سينو بغيت غير نقول لكم دونك شاك اني انا سلو شباكيه كتصيفطوا لي مامير من المغرب وجي دوطخ مومبر دو لا فامي اللي كيصيفطوا لي الشباكيه الله يخلف عليهم. باغ كونطخ هذا العام كلشي غينوض لشغلو كوم جي فيو اون فيت كلشي غادي يوجد داكشي د رمضان بوحدو. دونك انا غادي نصاوب شويه ديال السلو شويه د الشباكيه بون داكشي غير شويه شويه د البريوات. جو بارطاجري مي بريباراتيف افيك فو. نقول لكم دابا تهلاو في راسكم. يعني بروشين فيديو ان شاء الله. au revoir.